السلام عليكم، اتابعك حبي. طبعا اريدك تدخل game classic وتشيل سلاح البايسون، ويكون وياك شخص واحد بس انه يساعدك، خاف تتنوك، واريدك تشيل team كامل. طبعا ما اعرف ليش هيك مستهزئين بسلاح البايسون، والمعلومية انه هو افضل سلاح close، يعني حتى بالبطولات مرات اخذه. بس يلا، قبلت التحدي وراح اشيل لك مو بس team، تيمات. تابع. انتو بس شوفوا لي دمجه وشلونه بال close، شلون مرعب ويشيل طلقه واحده بس، ركزوا لي. فاللي قاعد تشاهد المقطع، اتمنى انه تكتب لي بالتعليقات سلاح تتمنى انه اشيل بيه team كامل وتحسه ضعيف، فاكتب لي بالتعليقات، ولا تنسى ال like والاشتراك. واتمنى يا شباب تنطوني تحدي يكون قوي، لان التحديات هاي اعتبرها كلها بيض والله العظيم. مثل ما شفت، السلاح البايسون من افضل الاسلحه ال close، بس هي الراد لها aim، الراد لها قوه وتركيز. المهم، هنا خلص المقطع.